السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوة، فأسأل الله جل وعلا أن يجعل أعمالنا وأعمالكم خالصة لوجهه الكريم. إخوتي في الله، هذه الكلمة نتحدث فيها عن حقوق أضاعها كثير من الناس، وسبب إضاعة هذه الحقوق أيها الإخوة قد يكون من باب الجهل بها، وقد يكون ذلك من باب الغفلة، ألا وهي حقوق الجيران أيها الإخوة. فلا شك أن كل واحد منا له جار، وكلمة الجار كلمة واسعة المفهوم، لا تقتصر على الجوار في المسكن فقط، ولكنها تمتد إلى ما هو أبعد من ذلك. فالجوار يكون في المسكن، ويكون في المزرعة، ويكون في المتجر، ويكون في مقعد الدراسة، ويكون في السفر، ويكون في الاستراحة، وفي أي مكان حللت ونزلت فلا بد أن يكون لك جيران. وكثيرا أيها الإخوة ما حدثنا الآباء والأجداد أن الناس كانوا في سالف الزمان متقاربون على حد الشفافية بينهم، فكان إناء أحدهم يؤكل منه في البيت الآخر من باب الإلفة والمودة والمحبة. أبوابهم مفتحة، مرخاة الستر، الجار يأمن جاره، والجار يحترم جاره، والجار يقدر جاره. فما الذي حصل أيها الأخوة هذه الأزمان المتأخرة؟ هل الزمان هو الذي تغير، أم أن الناس هم الذين تغيروا، أم أن طباعهم وأديانهم هي التي حصل فيها التغيير؟ نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، وقد نهج الزمان بغير جرم ولو نطق الزمان بنا هجانا. أليس من العيب أيها الإخوة في بلد يدين أهله بدين واحد ويتحدثون لغة واحدة، والباب في مقابلة الباب، تمر الأسابيع بل تمر الأشهر بل السنوات ولا يجلس الجار مع جاره، ولا يبتسم الجار في وجه جاره؟ أليس من العيب أيها الإخوة؟ بل وأدهى من ذلك وأمر، قد يسكن في العمارة الواحدة والبناية الواحدة 10 أسر أو أكثر، ولا يكاد الجار يستجمع أسماء جيرانه. من هنا أيها الأخوة كان الحديث عن حقوق الجيران ضرورة ملحة، لا سيما على خطباء المساجد وأرباب المنابر، فإن معرفة حقوق الجار شيمة عربية قديمة تحدث عنها الشرفاء من العرب. يقول عنترة: وأغض طرفي إن بدت لي جارتي حتى يواري جارتي مأواها. لماذا أيها الإخوة اختلت الموازين اليوم عند كثير من الجيران؟ يوم ضعف الإيمان في الصدور قل مقدار الجار في الدور. ولتعلم يقينا بأن حسن الجوار من أعظم النعم ومن الآلاء الكريمة، ولذلك ينبغي للإنسان إذا أراد أن يشتري مسكنا أو أرضا ليبني عليها ينبغي له أن يختار الجار أولا، ولا يختار المكان الاستراتيجي لهذا الموقع. لماذا؟ هناك سعادته وشقاوته مع هذا الجار، فإن كان جارا طيبا أسعدك، وإن كان غير ذلك أشقاك. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سعادة ابن آدم 3: مركب هنيء، وبيت واسع، وجار صالح. وقالت امرأة فرعون: رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. ربي ابن لي. أولا اختارت
الجار قبل الدار. فينبغي للإنسان أيها الأخوة أن يفكر في هذا الأمر، لأن الحياة مع الجار حياة طويلة، حياة طويلة، وقد الإنسان يشقى بجاره ولا يجد ملاذا من هذا المكان فيبقى طوال حياته شقيا. ينبغي نتنبه أيها الأخوة. من هو الجار أيها الأخوة الذي تحدث عنه العلماء حتى ورد في حقوق الجيران أكثر من 40 حديثا متنوعة عن النبي صلى الله عليه وسلم، لتعلم أيضا بأن الدار الذي تسكن فيه وإن كان مترامي الأطراف وإن كانت غرفه واسعة، لتعلم أن هذا البيت تشقى به إذا ابتلاك الله بجيران سوء، وإن البيت الضيق بمرافقه الخاصة والعامة ليسعد صاحبه إذا أعطاه الله جل وعلا ومن عليه بجار صالح. من هو الجار هذا؟ الجار يقول العلماء هو من جاورك جوارا شرعيا، سواء أكان مسلما أو كافرا أو برا أو فاجرا أو محسنا أو مسيئا أو نافعا أو ضارا أو بلديا أو غريبا، وله مراتب بعضها فوق بعض وبعضها أعلى من بعض، تزيد وتنقص بحسب قربه وقرابته وبحسب دينه وتقواه، فينبغي أن يعطى بحسب حاله وما يستحق. فالجيران ثلاث، جار له 3 حقوق، وهو الجار المسلم القريب، يعني الذي يصل إليك بقرابة، هذا له 3 حقوق: حق الإسلام وحق الجوار وحق القرابة. وجار له حقان فقط، وهو الجار الذي لا يبت لك بصلة أي بالنسب والقرابة، هذا له حق الإسلام وحق الجوار. وجار له حق واحد فقط، وهو الجار الكافر. له حقوق؟ نعم له حقوق. الجار الكافر أيضا له حقوق، ما أغفل الإسلام هذا. ولعظم حق الجار على جاره جعل حتى للكافر حقوق وواجبات عليه. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول في الصحيحين، يقول: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. من كثرة ما كان جبريل يوصي النبي عليه الصلاة والسلام بجاره، ظن النبي عليه الصلاة والسلام أن يجعل له فرضا في الميراث من كثرة ما يوصي به النبي عليه الصلاة والسلام. حدود الجار أيها الأخوة اختلف فيها العلماء، فقيل 40 دارا من كل جانب، من الأمام، من الخلف، من اليمين، من الشمال، من فوق، من تحت. وقيل الجار هو من صلى معك الفجر في المسجد، وقيل هو من سمع النداء. والقول الصحيح عند العلماء أن الجار هو من قاربت داره دار جاره ولو كان مترامي الأطراف، لو كانت في مدينة، لو كان في أكثر من مدينة متصلة البنيان، هؤلاء كلهم جيران. ولذلك الله جل وعلا قال: ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. المدينة جعل الموجودين فيها كلهم جيران. لماذا؟ حتى ولو كانت مترامية الأطراف. فينبغي للمسلم أن يراعي هذا أيها الأخوة، يراعي هذه الحقوق وهذه الواجبات. إذن يرجع في تحديد ذلك إلى العرف، وليس هناك حدا شرعيا ورد في الكتاب والسنة، لكن ما تعارف الناس عليه هو جار، ولو كان 100 دار من أمامك ولا 200 أو أكثر أو أقل من خلفك، من فوقك، من تحتك، هذه أيها الأخوة لا يعتبر حدود الجار. نرجع إلى العرف في ذلك. طيب، لماذا اهتم الشرع أيها الأخوة بالجار؟ ما هو السبب؟ اهتم الشرع بالجار لأمور. الأمر الأول حتى تسود المحبة بين المسلمين عامة والجيران بصفة خاصة. والأمر الثاني أيها الأخوة حتى يأمن الإنسان على ماله وأهله ونفسه. والأمر الثالث بحكم القرب بين الجيران، فإن الجار مطلع على جاره على مدخله ومخرجه، فلا بد أن يكون له عليه حقوق وواجبات. ولهذا فإن الجار يعرف عن جاره ما لا يعرفه الأبعدين. ولهذا أيها الأخوة تعلم أن الجار كما في المثل الجاري على ألسنة كثير من الناس أقرب من الأهل. لماذا؟ لأن الجار قريب منك وقد يغيثك فيما يقدر عليه أوقات الملمات، لأنه ملاصق لك
قد تحتاج منه شيء وهو أقرب الناس إليك فيلبي طلبك. فلهذا أيها الأخوة الجيران من الأقارب، من أقارب الإنسان من يراه في الأسبوع مرة، وقد يراه في الشهر مرة، وقد لا يراه إلا في السنة مرة، كمثلا أيام الأعياد، أيام العطل، المناسبات. لكن الجار كم تراه في اليوم؟ 20 مرة، 30 مرة، 50 مرة تراه. ولذلك لما جاء رجل إلى عمر رضي الله عنه وقال يا أمير المؤمنين إني أريد منك تعريفا، يريد تعريف من عمر رضي الله عنه، فقال له إني لا أعرفك فأتني بمن تعرفه، اعطني شخص يعرفك. جاء الرجل بشخص يعرفه حقيقة، لكنه لا يعرفه إلا معرفة سطحية وليست معرفة يعني خاصة بهذا الرجل. فقال له عمر أتعرف هذا الرجل؟ قال نعم. فسأله عمر 3 أسئلة وقال له هل جاورته؟ قال لا. قال هل سافرت معه؟ قال لا. قال هل تعاملت معه بالدرهم والدينار؟ قال لا. قال قم فأنت لا تعرف، ما تعرف هذا، ما تعرف هذا. ولذلك فإن هذه ال3 الأشياء هي التي تفحص أخلاق الرجال. الجوار بحكم القرب والاحتكاك الدائم بينك وبين جارك يخرج ما عندك من آداب وأخلاق، سواء كانت هذه أخلاق حسنة أو كان ضدها. كذلك الإنسان إذا سافر سمي السفر سفرا لأنه يسفر عن أخلاق الرجال، فلذلك تعرف ما عند هذا الرجل الذي سافر معك من الأخلاق، من الإيثار، تعرف ما عنده من الصبر، من التحمل، من سعة الصدر، انشراح النفس، تعرف هذا كلها من الكرم. وكذلك التعامل بالدرهم والدينار يخرج ما عند الإنسان من الصدق ومن الكذب ومن حسن التعامل وما شابه ذلك. فلهذا هذا مقياس. ولذلك يقول العلماء إذا أثنى على الرجل مجاوروه في السكن ومرافقوه في السفر ومعاشروه في الأسواق فلا تشكوا في دينه، لا تشكوا في دينه. ولهذا أيها الإخوة فإن شهادة الجيران لجيرانهم معتبرة شرعا، معتبرة شرعا. انتبهوا لهذا أيها الإخوة، معتبرة شرعا. ولذلك جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام كما في صحيح الحاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله دلني على عمل إذا أنا عملت به دخلت الجنة. قال عليه الصلاة والسلام كن محسنا. كلمة الإحسان كلمة واسعة مترامية الأطراف تدخل فيها آداب كثيرة، فالرجل ما فهم هذا المقصد، كلمة واحدة كن محسنا. فقال يا رسول الله كيف أعرف أني محسن؟ قال عليه الصلاة والسلام سل جيرانك فإذا قالوا أنك محسن فأنت محسن، وإذا قالوا أنك مسيء فأنت مسيء. ويقول عليه الصلاة والسلام إذا أراد الله بعبده خيرا عسله. قالوا يا رسول الله وما عسله؟ قال يوفقه لعمل صالح قبل الموت ثم يقبضه عليه حتى يرضى جيرانه ومن حوله، حتى يرضى جيرانه ومن حوله. ما معنى عسله؟ معنى عسله يعني طيب ذكره وحلاه في قلوب الناس بالعمل الصالح، فشبه ما رزقه الله جل وعلا من العمل الصالح بالعسل الذي يحلو به كل شيء ويصلح كل ما خالطه. نعم، إذن ينبغي أن نتنبه لهذا. ويقول عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح حديث أنس يقول ما من مسلم يموت فيشهد له أهل 4 أبيات من جيرانه الأدنين يعني الأقربين أنهم لا يعلمون إلا خيرا إلا قال الله جل وعلا قد قبلت شهادتكم فيه وغفرت له ما لا تعلمون. إذن شهادة الجيران معتبرة، الثناء على الجار والدعاء له بعد موته وتشييع جنازته واللهم اغفر له وارحمه واجعل قبره روضة من رياض الجنة، هذه الدعوات لن تذهب سدى، هذه محفوظة عند الله من ثناء الناس عليه. ثم ننتقل أيها الأخوة بصورة موجزة، ما نريد أن نطيل عليكم، إلى حقوق الجيران.
حقوق الجيران كثيرة، لكن أصولها ثلاث: الإحسان إلى الجار، هذا واحد، والثاني كف الأذى عن الجار، والثالث الصبر على أذى الجار. الإحسان إلى الجار، لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم قالوا: يا رسول الله، ما حق الجار على الجار؟ قال: إذا استقرضك أقرضته، وإذا استعانك أعنته، وإذا مرض عدته، وإذا افتقر أعطيته، وإذا أصابه خير هنيته، وإن أصابته مصيبة عزيته، وإذا مات اتبعت جنازته، ولا تستطل عليه بالبناء فتحجب عنه الريح إلا بإذنه، ولا تؤذه بقتال قدرك إلا أن تغرف له منه، ولا تدخل إلى بيتك فاكهة إلا أن تهدي له منها، فإن لم تفعل فأدخلها سرا ولا يخرج بها ولدك ليغيظ ولده. هذه حقوق كثيرة، الواحد يحتاج إلى محاضرة للشرح، لكن هذه إيجاز. بس شيء واحد أيها الأخوة الذي قد يحتاجك جارك، لا سيما إذا كان فقيرا محتاجا، يحتاج القرض منك 10 ريال، 100 ريال، 50 ريال، هل تعرف ما ثوابها؟ ستسمع حديث الآن قد يكون غريب على كثير من الناس، والحديث صححه الألباني، وصححه أيضا أصحاب المسند، محقق المسند في طبعة الرسالة، والحديث صحيح، وهو قوله عليه الصلاة والسلام: من أنظر معسرا كان له بكل يوم مثله صدقة قبل أن يحل الأجل، فإذا حل الأجل فأنظره كان له بكل يوم مثليه صدقة. اتصور واحد من الجيران جاء إليك وقال: أنا عند العمارة شطبة وأحتاج 10,000 قرض، أعطيت 10,000. 10,000 قال: أعطني فيها شهر. قال: أبشر لك شهر. خلال الشهر هذا كم يكتب لك من الثواب؟ يكتب لك من الثواب يوميا كأنما تصدقت ب10,000 ريال. 500 كأنك تصدقت ب500، 1000 كأنك تصدقت ب1000 يوميا، وعلى ذلك قس. طيب إذا كان مثلا 10,000 في 30 يوم كم يكون الناتج؟ 300,000. إذن الشهر، هذا الشهر كم حصلت عليه على الأجر؟ كأنك تصدقت ب300,000. طيب أتى بعد الشهر وقال: يا أخي أنا رجل معسر ما أستطيع فيك الشهر هذا والحر عند وعده، فما رأيك؟ قال: أقول لك شهر زيادة، الشهر ذا غير الشهر الأول في الأجر. قال النبي عليه الصلاة والسلام: فإذا أنظره، إذا حل الأجل وأنظره فله بكل يوم مثليه صدقة. مثليه يعني كم؟ يعني بدل ما كان لك في الشهر الأول كل يوم لك أجر صدقة 10,000، الآن لك أجر ماذا؟ 20,000. أين الأجر هذا أيها الأخوة؟ يعني لو الناس فقهوا هذا الحديث ما كان الناس ترافعوا إلى الشرط ولا ترافعوا إلى القضاء في مثل هذه الديون. لكم لك من أجر عند الله عز وجل. والدين هنا عام، سواء كان قرض، سواء كان ثمن سيارة، سواء كان ثمن أرض، ثمن عمارة، إيجار أو ما شابه ذلك، كل هذا يشمله. فينبغي نتنبه لهذا أيها الأخوة. كذلك أيها الأخوة من الإحسان إلى الجار أن تبذل للجار ما يحتاجه من الأمور التافهة. أمور تافهة سهلة عند الناس كالملح، كالماء، كالسكين، كالغربال وما شابه ذلك، هذه ما يستغني الجار عن جاره. يحتاج منك إيش؟ يحتاج منك قبضة من الملح، يحتاج منك سكر، يحتاج منك إناء وما شابه ذلك. ما تستطيع أنك تخرج لتذهب على بعد 2 كيلو و3 كيلو عشان تجي بيش بملح من أجل أن الغداء القدر أوشك هذا يغلى على النار، تروح تضرب مشوار. لا، جارك عندك سكر خذ من جارك. هذه أمور تافهة. ولذلك حمل كثير من المفسرين الماعون في قوله تعالى: ويمنعون الماعون على منع هذه الأشياء ونحوها، لأن في منعها لؤم الطبيعة ودناءة النفس. كذلك أيها الأخوة تفقد الجيران، فيهم الضعيف، فيهم المريض، فيهم من ركبته الديون، فيهم الفقراء، فيهم الأرامل، فيهم المطلقات. إننا نعتب أيها الأخوة على كثير ممن آتاه الله بسطة في المال،
ثم تراه يخرج الزكوات المفروضة ويخرج الصدقات المستحبة إلى الأبعدين ويترك الجيران الأقربين. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. هذا المال ليس ماله، هو مال الله قسمه بين عباده سبحانه وتعالى لحكمة أرادها، فجعل هذا غنيا وهذا وسطا وهذا فقيرا. ليس جعل الفقير أيها الأخوة فقيرا ليحتقره جل وعلا، لا، لكن الفقير قد يسبقك إلى الجنة. بكم يسبقك ب500 عام. إن الفقراء في الحديث يدخلون الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. طيب 500 عام وش تساوي؟ أضربها في 1000. وإن يوما عند ربك ك1000 سنة مما تعدون. ليه؟ الله عز وجل يعلم أن الدنيا فانية، ولذلك ستجد هذا الفقر الذي حاصرك في الحياة تجده يوم القيامة مراتب عالية في الجنة ما ينالها الأغنياء. كذلك أيضا أيها الأخوة من ذلك بذل الطعام. أبذل الطعام للفقراء، ما أقول رح اشتر من السوق واعطهم، قد يكون هذا يعني ثقيل على بعض الناس. فماذا أعمل يا أخي؟ ما يبقى من الطعام عندك الذي يبقى منه لا تصرفه في هذه الأكياس وتجعله في الثلاجة أو يبقى في القدر إلى الوجبة القادمة ثم بعد ذلك مصيره إلى الحاوية. لا، هذا الطعام قدمه مباشرة لمن؟ لجيرانك. أتظن أن كل الجيران أكلوا كما أكلت؟ أتظن أن أحوال الجيران كلها سواء؟ هذا راتبه 15,000 وهذا راتب الفقير 4,000، هذا راتبه 20,000 وهذا راتبه 7,000 8,000. ما يستوي الناس أيها الأخوة. احفظ هذه النعمة، لا تلقيها في المزبلة. بعض الناس أيها الأخوة يأتي ببقايا الطعام اللي يسموا أنه فضله ويحطونه بجانب الحاوية. وإيش يعمل عامل البلدية ذا؟ يأخذ هذا الكيس ويرميه مع القاذورات والأوساخ. من هو المسؤول؟ أنت يا من علق الكيس هذا. حط لك محل بلكاش، حط لك محل هذا بلاط أو شيء، ضع عليه الفضلات. في كل ذات كبدة رطبة أجر. عندك الحيوانات، القطط، الطيور، تأكل هذا الطعام لك أجر بدل ما تؤثم عليه. احفظوا النعم أيها الأخوة. والله أننا نتقلب في نعم لا يتقلب فيها أي دولة على وجه الكرة الأرضية، وأنتم تعرفون هذا. أول هذه النعم نعمة الإسلام، ثم نعمة الأمن أيها الأخوة. والله وبالله لو اختل الأمن عندنا ساعة أو ساعتين أن ترى العجب العجاب. وخير دليل على ذلك انظر إلى من حولنا. هذه نعم عظيمة نحفظها. وغالبا أيها الأخوة إذا شكرت النعمة ازدادت. وتأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. والنعم أيها الأخوة إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت، والغالب أنها إذا فرت ما تعود. فنتقي الله أيها الأخوة. ثم أيها الأخوة ننتقل إلى الجانب الآخر أو الحق الثاني قبل الأخير، وهو أن نكف الأذى عن الجار. كف أذاك عن جاره. إذا ما تستطيع تحسن إلى الجار كف الأذى عن الجار، لا تؤذيه. ومن ذلك يعني أنواع الأذى كثيرة ما تحصر، ومنها إيقاف السيارة أمام داره فيصعب عليه الدخول والخروج. كذلك أيضا ترك الأشجار المطلة تتساقط الثمار والورق في حوشه. كذلك أيضا ترك المياه تتسرب أمام بيت جاره مما يصعب عليه المشي والدخول والخروج إلى داره. كذلك أيضا إيذاؤه بالروائح المنتنة كالمنبعثة من البيارات أكرمكم الله وما شابه ذلك. كذلك أيضا ترك الآبار مكشوفة دون وضع حماية مما يؤدي إلى سقوط أولاد الجيران فيها. كذلك أيضا طرق الباب عليه دون ما سبب معروف. رفع أصوات أولادك أو رفع المذياع أو الشاشة ولو كان بالقرآن ما يجوز أن تؤذي جارك، فيهم المريض، فيهم الصغير، فيهم الشخص الذي يريد أن يرتاح ينام. هذه كلها محرمة أيها الأخوة. ما يجوز الإنسان أن يؤذي جاره. وإن أعظم إيذاء أيها الأخوة يصدر من الجار لجاره هو الظلم أيها الأخوة، والتعدي على مراسيمه وعلى حدوده. الأرض أيها الأخوة ثقيلة جدا. كم تستطيع تحمل على ظهرك من التراب؟ 20 كيلو، 30 كيلو، 100 كيلو؟ ما تستطيع أكثر من وزنك. ولذلك أيها الأخوة جاء في حديث النبي عليه الصلاة والسلام
قوله صلى الله عليه وسلم في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال صلى الله عليه وسلم: من ظلم قيد شبر طوقه من 7 أراضين. هذا قيد الشبر، طوقه من 7 أراضين، يعني ايش؟ يجعل طوقا في عنقه إلى الأرض السابعة، كل ما نزل في أرض طوق في عنقه، والثانية في عنقه، والثالثة في عنقه، ويأتي يوم القيامة يحمل هذه الأراضي طوقا في عنقه، طوقا في عنقه. ليش يحملها في عنقه؟ يحملها من باب الذل والعار أمام الخلائق. والله ما من مظلمة ظلمتها إلا وتأتي بها يوم القيامة تحملها على ظهرك، مصداق حديث النبي عليه الصلاة والسلام: إني لأعرف أقواما يأتون يوم القيامة أحدهم يحمل على ظهره بعيرا له رغاء، اللي سرق في الدنيا، وآخر يحمل بقرة على ظهره تخور، وآخر شاة تيعر يعني تصيح. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: قيد شبر. قيد الشبر ماذا ايش تعمل فيه؟ ما يأخذ ربع طوبة. لماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام؟ لاستواء القليل والكثير في الوعيد. خذ قيد شبر يطوق من 7 أراضين، وإذا طوق من 7 أراضين والله ما تقدر تتحرك أصلا من 7 أراضين حتى لو كان شبر. طيب واللي أخذ 20 في 20، واللي أخذ 100 في 100، كيف هذا يستطيع أن يقوم بهذا الحمل الثقيل أيها الأخوة؟ ولذلك تنبهوا، بعض الناس يتعدى على حدود جاره. يأتي مثلا عندنا في صحيح مسلم حديث النبي عليه الصلاة والسلام في صحيح مسلم: لعن الله من غير منار الأرض. المنار هي رسوم وعلامات تفصل بينك وبين إخوانك المسلمين وجيرانك، خاصة في الأراضي الزراعية، في الأملاك السكنية. فإذا أتيت وقدمت هذا العلامة تقديم أو تأخير لتدخل شيئا من أرض أخيك إلى أرضك بدون علمه ورضاه، فأنت ملعون عند الله عز وجل. لعن الله من غير منار الأرض. بعض الناس يحتج بحجة واهية أوها من بيت العنكبوت، يقول: أنا أخذت هذه الأرض بصك شرعي، عندي حجة استحكام. طيب هل تعلم أنها لك؟ ما في مشكلة، خذها. لكن إذا كنت تعلم أن هذه الأرض ليست لك، وإنما أدليت بشهود زور وجاءوا وشهدوا على هذه الأرض أنها لك وليست لك، فهل تعاقب عليها؟ نعم. إن مدار حكم الحاكم أيها الأخوة على الظاهر من كلام الخصمين وحجج المتداعيين، ولا حظ له في الباطن، لأنه لا يبلغه علمه فلا ينفذ فيه حكمه. ما يبلغ علمه، ما يدري، هو على الظاهر فقط يحكم على الظاهر. ولذلك جاء في الصحيحين والحديث متفق عليه حديث أم سلمة رضي الله عنها أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إنكم تختصمون إلي ولعل بعضكم ألحن بحجته من بعض فأقضي له على نحو ما أسمع. بعض الناس بليغ ما تستطيع تأخذ معه شيء عند القاضي، لسانه قوي حاذق، إن من البيان لسحرا. قال النبي عليه الصلاة والسلام: إنكم تختصمون إلي ولعل أحدكم أن يكون ألحن بحجته من أخيه فأقطع له على نحو ما أسمع، على الشيء الظاهري، الشيء الظاهر. فإذا قطعت له شيئا من أرض أخيه ليس له فلا يأخذه، فإنما أقطع له قطعة من النار. أخيرا أيها الأخوة، كف الأذى عن الجار. ينبغي للمسلم بقدر ما يستطيع أن تكف الأذى، لا تؤذي جارك، كف الأذى. ولذلك كثير من العلماء يقولون بأن الإحسان إلى الجار ليس أن تبذل للجار، لا، الإحسان إلى الجار أن تكف أذاك عن الجار، تكف أذاك عن الجار. أخيرا أيها الأخوة، احتمال أذى الجار. الحق الثالث: احتمل أذى جارك. بعض الناس أيها الأخوة لا يصبر على أدنى هفوة، ما أن يصدر من جاره هفوة بسيطة تافهة إلا وتراه كاسف الوجه، ضيق الصدر، حرج النفس، تراه يتكلم عند هذا وعند هذا وعند هذا. لماذا يتكلم؟ بسبب إيش؟ هفوة بسيطة من الجار. الجار أولى أن يعفو عن جاره، أن يسامح جاره، وليعفوا وليصفحوا.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم؟ ليس بينك وبين الجنة إلا أن تعفو وتصفح عن أخيك المسلم، لا سيما إذا كان الجار ذا فضل وإحسان. وإذا الحبيب أتى بذنب واحد جاءت محاسنه ب1000 شفيع. ثم نختتم بهذه القصة الطريفة لسهل بن عبد الله التستري رحمه الله، العالم الزاهد. هذا الرجل كان له جار ذمي كافر، وكان جار الذمي ملاصق لجار سهل بن عبد الله التستري، فانبثق بثق من خنيف الذمي، يعني من الحمام انشق الجدار هذا من عند هذا الجار الذمي، وانصدع هذا من ناحية ماذا؟ جدار سهل بن عبد الله. أكرمكم الله والملائكة كانت تنزل القاذورات مع هذا الشق، فيضع سهل بن عبد الله إناء تحت هذا القذر، ثم يأتي بالليل ويرميه ويرد هذا الإناء. كم؟ 8 سنوات. الواحد منا ما يصبر على هفوة دقيقة. وهذا الرجل صبر، وفي نيته سهل بن عبد الله أنه يستمر على الصبر. ليه؟ لأن الأجر أيها الإخوة عظيم على صبرك على أذى جارك. اصبر، احتسب عند الله عز وجل. صبر هذا الرجل، ولكن حضرته الوفاة سهل بن عبد الله، فقال لأحد أبنائه انطلق إلى جار الذمي وأتني به. جاء الجار الذمي وقال إنني في مرض الموت، أحس بأن المرض ثقل علي، فادخل إلى هذه الغرفة وانظر ماذا فيها. هذا يقولها للذمي. دخل الذمي ورأى أن في شق من هذا الجدار والقاذورات تنزل في هذا الإناء. قال له منذ كم وأنت تصبر على هذا؟ قال من سنوات كثيرة. ووالله، هذا سهل بن عبد الله يقول والله لولا أني أخاف ألا تتسع أخلاق أولادي لهذا لما ناديته، ما كنت بكلمك أصلا، لكني أخشى الخلاف بينك وبين أبنائي، فانظر ماذا ترى. قال له أيها الشيخ وأنت تصبر علي من 8 سنوات على هذا القدر ولم تخبرني بذلك حتى أكف الأذى؟ قال هكذا دين الإسلام يأمرنا بالصبر على الجيران. طبعا هو في سكرات الموت سهل بن عبد الله. قال له الذمي مد يدك، فمد يده فقال أعلم أن دين الإسلام هو الحق، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. وفاضت روح سهل بن عبد الله ويد الذمي في يده. هذا هو الصبر أيها الأخوة. أسأل الله جل وعلا أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة الطيبة المباركة أن تغفر لنا ذنوبنا صغيرها وكبيرها، علانيتها وسرها، إنك على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن والاستقرار في ربوعنا. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحبه وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واعذروني أيها الأخوة على الإطالة، أسأل الله أن يكتب لنا ولكم الأجر والثواب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.